اخوان الرياس، ها نتوما بالنسبة لل nettoyage ديال ال moulinet، l'entretien هذا l'entretien ديال niveau 1. هو فيه deux types d'entretien، كاين niveau 1، niveau 2. niveau 1 هو اللي كدير من بعد كل session خصك تغسلو بميها. قبل ما كتغسلو بميها كتسد بعدا ال frein. كيكون عندك هنا moulinet ات القدام كيكون عندهم لتحت frein ديال الخيط، كتصيرو مزيان باش ما يدخلش الماء لداخل، ما كتطلقوش الماء مجهد بحال هكا خويط صافي، وكدوز هاد l'entretien، دوز هاد ال moulinet ديالك كامل بهاد الطريقة صافي، باش كتحيد منه الملحة. الملحة هي العدو ديال ال matériel الصيد. شتي تخلي غير نهار يومين تجي تطلع ليه تلقى مسامر بداو كيصديو، ما تقدرش تبقى تحلو الا مشات تخسر ليك ولا شي حاجة لوحو. يعني الواحد منين كيدير ليه بحال هكا كيدوز لك مده طويلة وكيكون خدام مزيان. حتى اللي كاين voilà كدوز عليه كله مويه نقية. وياكم تطوروا ال moulinet ملي تكون كتغسلو، مشيتي درتي ليه بحال هكا كيدخل لك الماء لداخل، خاصك تغسلو تنشفو تحطو يسقطر واحد ربع ساعة ولا ثلث ساعة، عاد ديك الساعة لا بقات شي حاجة لداخل كتخرجها بالتدويره، كدور باش تخرج داك الشويه اللي بقى ديال الماء لداخل صافي. donc دابا غسلناه، غادي ندوزو دابا للتنشاف.